كلما ذكرت الثورة الفرنسية، ذكر الناس كيف دخل الشارع الفرنسي طرف إيجابي في تقرير مصيره لأول مرة في تاريخه. ومنذ ذلك التاريخ انتقلت العدوى إلى كل ثورات العالم القديم والجديد. ملخص كتاب الثورة الفرنسية، تأليف لويس عوض، بصوت أحمد خيري. تعد الثورة الفرنسية أحد أهم الأحداث التاريخية التي صنعت أوروبا الحديثة والمعاصرة، إن لم تكن أهمها على الإطلاق. ويكاد يستحيل أن يجد المرء شخصا لم يسمع عن هذه الثورة، ومع ذلك من الصعب أن تجد شخصا يعرف جميع تفاصيل هذه الثورة وأهم شخوصها. وعليه نشر المفكر المصري لويس عوض سلسلة من المقالات الصحفية التي جرى جمعها في هذا الكتاب، الذي يقدم ملخصا وافيا لأحداث هذه الثورة. فمن أوضاع المجتمع الفرنسي في ظل الملكية التي زادت من السخط الشعبي إلى اندلاع الثورة وما بعدها من تجاذبات اصطفافات سياسية وطبقية، ستمتلك تصورا جيدا لهذا الحدث العظيم. الفصل الأول: أدى النظام الإقطاعي المعمول به في فرنسا الملكية إلى تفاقم المشكلات الاجتماعية والاقتصادية. يعد المجتمع الفرنسي خلال فترة ما قبل الثورة مجتمعا إقطاعيا بامتياز، وذلك بسبب طبيعة الاقتصاد المعتمد على الزراعة حينها. وهذا النظام كان سائدا في أوروبا خلال العصور الوسطى بدعم كبير من الكنيسة، وكان ينص على تقسيم المجتمع إلى 3 طبقات، وهي طبقة رجال الدين، وطبقة الحكام والنبلاء، وطبقة عامة الشعب التي تعمل لإطعام الطبقتين السابقتين. وقد كانت طبقة النبلاء قليلة العدد، ومع ذلك كانت مالكة لأغلب الأراضي الزراعية وتحوز على أغلب الخيرات التي تنتجها الطبقة الثالثة التي كان أعضاؤها أقرب للعبيد. واستغلت طبقة النبلاء سطوة الدين على الشعب وقربت الكنيسة إليها من أجل التحكم به، وذلك مقابل إعطاء الكنيسة ورجال الدين الذين كانوا أيضا قليلي العدد نفوذا وخيرات تقارب ما يملكه النبلاء. ومع بداية القرن ال11 بدأ عامة الشعب بالابتعاد عن العمل في أراضي النبلاء والنزوح باتجاه المراكز الحضرية للعمل في التجارة وحرف مختلفة، مشكلين طبقة جديدة عرفت بالطبقة البرجوازية. وبما أن هذه الطبقات كانت تزيد على حساب طبقة الفلاحين في الأراضي، بالإضافة إلى توجه جزء من النبلاء لممارسة الأعمال التجارية وعدم إيلاء الاهتمام الكافي بوضع أراضيهم، فانخفضت كميات المحاصيل الزراعية بشكل كبير، خاصة في ضوء استمرار النظام الإقطاعي في الأرياف، مما أدى إلى انخفاض موارد الدولة المعتمدة على النشاط الزراعي وإلى غلاء أسعار المواد الغذائية، لدرجة أن الأجر اليومي للعامل الفرنسي عام 1789 يوازي سعر 5 كيلوغرامات من الخبز. وقد كان هذا الغلاء أحد الأسباب التي أدت إلى رفض الشعب للنظام الإقطاعي الذي تبنته الملكية الفرنسية وإلى الثورة التي أطاحت بالملكية. الفصل الثاني: ثار الشعب الفرنسي على الممارسات القمعية والتسلطية للنظام الملكي. من الطبيعي أن تكون كل ثورة رد فعل طبيعي لطغيان نظام الحكم، ولم تكن الثورة الفرنسية استثناء عن ذلك. فقد كانت هذه الثورة نتاج عقود طويلة من الأخطاء الفادحة والظلم الشديد، واللذين ازدادا بشدة في الفترة البسيطة التي سبقت اندلاع الثورة في 14 من يوليو عام 1789 على نظام الحكم الملكي ورأسه الملك لويس السادس عشر. ولعل أكبر الأخطاء التي قام بها هذا النظام هو التوسع الكبير في الاعتقالات لأسباب سياسية ودينية، مما يفسر ابتداء الثوار تحركهم بالهجوم على سجن الباستيل، أحد أشهر السجون الفرنسية في الفترة الملكية، لتحرير المعتقلين. كما كان البرلمان الفرنسي، أو ما كان يسمى حينها مجلس الطبقات، أحد أبرز أشكال الرموز وتسلط الملكية في البلاد، وذلك بسبب طبيعته الطبقية التي جعلت النبلاء ورجال الدين الموالين بطبعهم للملك هم المتحكمون بقرارات المجلس، والتي كانت في أغلب الأحيان تصب في صالحهم وصالح الطبقة الحاكمة، مما جعلها بالضرورة ضد مصلحة الشعب والطبقة الممثلة لهم في البرلمان، التي كانت مصدر الشرارة الأولى لاندلاع الثورة، والتي خرج منها أغلب قادة الثورة الذين قادوا الجموع الشعبية وأطاحوا بمجلس الطبقات وأسسوا البرلمان الجديد المسمى بالجمعية الوطنية، وعلى رأسهم ماكسميليان روبسبيير والكونت ميرابو وغيرهم ممن كانوا يرون أن الأمور قابلة للإصلاح على النمط البريطاني، أي الإبقاء على النظام الملكي مع إعطاء صلاحيات للجمعية الوطنية. إلا أن شكل النظام الاجتماعي الفرنسي كان قد وصل إلى نقطة اللا عودة. اقتباس: الصورة التقليدية عن الباستيل حتى قبل سقوطه في يد الثوار أنه لم يكن حصنا للدفاع بقدر ما كان قلعة للطغيان وسجنا جهنميا للتعذيب.
الفصل الثالث. اختلف تعامل الثوار الفرنسيين مع النظام الملكي وأمور الحكم باختلاف توجهاتهم الفكرية والسياسية. على الرغم من إيمان جميع قادة الثورة الفرنسية بمدى فساد نظام الحكم الملكي، إلا أنهم لم يكونوا على وفاق حول نظام الحكم البديل والأمثل للبلاد. فانقسم قادة الثورة إلى فريقين: الأول مؤيد للنظام الجمهوري وإسقاط النظام الملكي بشكل كامل، فهذا التيار كان معارضا للإبقاء على أي من كبار شخصيات النظام الحكم الملكي في المشهد السياسي. وظهر أنصار وأفكار هذا الفريق في حركة اليعاقبة التي ضمت جمهوريي باريس في حزب الجبل وجمهوريي إقليم جيروند في حزب جيروند. أما الفريق الثاني فكان مؤيدا للملكية الدستورية، أي مناصرا لبقاء الملك لويس السادس عشر للحكم بصلاحيات محدودة. وكان على رأس هذا الفريق قادة مثل الكونت ميرابو والماركيز دي لافييت، اللذين كانا من طبقة النبلاء قبل مشاركتهم في الثورة، وهو السبب الذي جعلهما يقعان في تناقضات عديدة أثناء جهودهما في التوفيق بين الملكيين والثوريين المناصرين للجمهورية. ومع ازدياد الأوضاع الاقتصادية سوءا وزيادة الخلاف السياسي بين قادة الثورة وغزو النمسا لفرنسا بحجة نصرة الملك لويس السادس عشر باعتبار أن زوجته الملكة ماري أنطوانيت هي نمساوية في الأصل، وإن كان السبب الحقيقي هو تخوفها من الثورة الفرنسية واحتمال انتقالها إلى باقي الملكيات الأوروبية، استطاعت مجموعة من الثوريين المتطرفين بقيادة ماكسميليان روبسبيير وجورج دانتون وجان بول مارا تصدر المشهد في أغسطس عام 1792 وإزاحة جميع الثوريين المناصرين للملكية الدستورية الذي كان جزء كبير منهم في حزب الجيروند، وإلغاء الملكية في فرنسا بشكل كامل ورسمي، وإصدار أمر اعتقال للملك لويس السادس عشر وأفراد عائلته وحاشيته، بالأخص بعد أن حاول الهروب إلى النمسا عام 1791 للالتحاق بالجيش النمساوي الذي قرر غزو فرنسا ومساعدة الملكيين على إعادة السيطرة على الأمور، ولكنه فشل في ذلك. وكانت تلك المحاولة أحد أسباب تحرك جمهوري حزب الجبل للسيطرة على زمام الأمور والحكم على الملك وأفراد عائلته وحاشيته بالإعدام بالمقصلة. الفصل الرابع. حاول النظام الملكي القيام بثورة مضادة للقضاء على الثورة. حاول نظام الحكم الملكي السابق وأنصاره استغلال الفوضى الأمنية والسياسية التي استحكمت في البلاد بعيد اندلاع الثورة، وذلك من أجل محاولة العودة إلى الحكم وإجهاض الثورة. فعملوا ضمن مسارين: الأول هو محاولة التأثير في قرارات البرلمان الثوري المعروف بالجمعية الوطنية، والذي كان منقسما حول الأسلوب الأمثل للتعامل مع أفراد النظام الملكي السابق. هل يجب إزاحتهم من المشهد أم دمجهم في النظام الجديد؟ أو حول الاختيار بين نظامي الحكم الجمهوري والملكي الدستوري لإدارة شؤون البلاد. أما المسار الثاني فهو زيادة مقدار الفوضى في البلاد، وذلك عن طريق النبلاء في الأقاليم، والذين قاموا بتحريض الفلاحين العاملين في أراضيهم على الثورة ومبادئها، بالإضافة إلى حشد أنصارهم عبر البلاد وترتيب مذابح بحق السكان في بعض الأقاليم الفرنسية في الجنوب، وتقييد حركة نقل وبيع الحبوب عبر الأقاليم الفرنسية حرصا على استمرار شح الخبز في الأسواق وتحريض أفراد الشعب على بعضه. وعلى الرغم من جهودهم الكبيرة لم يستطع النبلاء خلق الفوضى التي كانوا يريدونها، وذلك بسبب الوعي الشعبي الجزئي بهذه الممارسات. ومع قناعتهم بخسارتهم المعركة أمام الشعب، بدأ النبلاء الفرنسيون بمغادرة البلاد مع أموالهم الطائلة تجاه دول أوروبية مختلفة، مما أدى إلى زيادة الأزمة الاقتصادية سوءا، خاصة مع انقطاع أفراد الشعب عن دفع الضرائب بشكل كامل، في ظل وضع داخلي مشغول بالحرب مع النمسا وتهديدات دول أوروبية أخرى بالتدخل، وتناقضات كبيرة بين الثوار على سبل ومعايير إدارة المرحلة التالية للثورة. فقرة بارزة من الكتاب. ترك إعدام الملك أثرا عميقا في فرنسا وأصاب أوروبا بذهول عميق، فقد كان شخصه مقدسا بموجب نظرية حق الملوك الإلهي. فأعلنت أوروبا على فرنسا الثورية حربا لا هوادة فيها، ولم تنتهي إلا بسقوط نابليون في عام 1814 وبإعدام الملك. قطع المؤتمر الوطني الجسور من ورائه، وغدا مسرحا لصراع رهيب بين حزب الجبل وحزب الجيروند، صراع حياة أو موت عرف بعهد الإرهاب. الخاتمة. يبين لنا الكتاب كيف أدت ممارسات وأفكار نظام الحكم الملكي في فرنسا إلى اندلاع الثورة الشعبية عليه، وكيف أن النظام الإقطاعي الذي ارتكزت عليه الطبقات الداعمة للملكية في إدارة شؤونها
كان السبب الرئيس لانهيار الأوضاع الاقتصادية في البلاد وانضمام جموع الشعب لأعضاء البرلمان الثائرين ضد الملك لتغيير الأوضاع وتحقيق المساواة. إلا أن العديد من الخلافات وقعت بين الثوار، خاصة فيما يتعلق بطريقة التعامل مع أفراد النظام الملكي السابق وباختيار نظام حكم جديد، ما أدى إلى فترات من الفوضى السياسية والاقتصادية ساهم فيها الهجوم النمساوي على الأراضي الفرنسية. لكن ما تم تثبيته وما كتبه التاريخ أن الملكية في فرنسا قد ولت دون رجعة.